عسلامة encore une fois ومرحبا بكم في الشان يوتيوب نتاعي. دونك اليوم حلقة جديدة باش نحكيو فيها على ان برودوي كي فيان دو مارك شينواز ديجا حكينا عليها قبل في فيديو فارتا اللي هي لا مارك شينواز يوغرين. يوغرين ماركة ما عندهاش برشا من اللي طلعت وموا ما عندهاش برشا من اللي بدات تتعرف، و apparemment c'est une très très bonne marque وتحسوها تعمل في beaucoup d'efforts باش ديما تحسن الكاليتي دو فابريكاسيون تاعها. وانا جوسكا ماتنون الحقيقه نتاع ربي ما جاني حتى برودوي خايب من الماركه هذه. هذا الكولي مازال كي جاء ديجا اول ديتاي كي ما انتربولي هو الكولي في حد ذاته. دابيتود لي كولي اللي يجوني من الي اكسبريس ديما هكا معناتها دي زونفلوب ستاندار عادي. يوغرين حسيتها elle fait des efforts باش تعمل لا بتي توش بيرسونيل نتاعها، ولونفلوب في حد ذاتها تجي منعرفش كان ظاهر ولا لا. نشوف انفلوب بيرسوناليزي يوغرين ولونه اخضر. علاش اخضر؟ على خاطر هذه ماركه زعما والله اعلم اسكو صحيح ولا لا صديقه الطبيعه، معناتها دي بلاستيك ريسيكلي ولا ريسيكلابل والمعامل نتاعها معناتها ما يلوثوش برشا البيئه اي انسي دو سويت. باهي شنو الكولي هذا ليكتور دو كارت ميموار. برشا عندهم المشكله هذه سورتو لي فوتوغراف لي فيدياست اللي يستعملوا دي زاباري فوتو نيميريك. ديما عندنا مشكله سورتو كي نخدموا على ستاسيون مونتاج ولا اورديناتور فيكس، عندنا مشكله ديما نتاع ليكتور دو كارت ميموار. والحقيقه ما نكذبش عليكم اللي فما في تونس الكلهم زبله. يجيبوا لنا كان في الكاملوت تلقاهم بلاستيك تقول جوي نتاع سوق ليبيا ولي بافور دو بلاستيك ولي بروبليم لاسامبلاج ابروكسيماتيف و امان تخاف حتى باش تحط فيه الكارت ميموار نتاعك ينجم يحرقها. ودوتون بلوس حتى باش تخدم مش ما تخدمش انت تلانسي كوبي نتاع 20 جيجا دي روش يوصل ل 100 ميجا ويقص ويغوديمار وحده الليكتور دو كارت حاسيل وهرج. دونك قلت خلينا نجرب الماركه هذه، عجبني الديزاين نتاعها سامبل على الاخر، وبويسك ديجا جربت هالماركه قبل قلت خلينا نجرب لي ليكتور دو كارت ميموار نتاعها اي سي با شير اون بلوس. باهي نشوفوا واش فما في الكولي. اول حاجه ان بتي جيست تري سامبا، هذايا سيركابل تنوريكم علاش الفورمه نتاعو هكا بالضبط، فيه نقبه لهنا وجويد من هوني. هذايا سيركابل اون فيلكرو معناتها سكراتش اللي يلصق. خليوها دو كوتي تنرجعولو. نلقاو ان بتي كارطون عجبتني على الاخر الفازا يوغرين فانز فيستيفال. بون مازلت مغزاتليش. هذا ابوبخي يقولك شنيا يوغرين تعمل لي كابل لي شارجور اي انسي دو سويت فازيت هكا نتاع دي اكسسوار بي سي. اما بالحق ils font des trucs de super bonne qualité. وني يقولك اذا كانك فرحان وعجبتك اعمل تصويره وحطها في فيدباك على الي اكسبريس انسي دو سويت. كانك ماكش فرحان ما تحطش افي نيجاتيف، كلمنا قبل نعاونوك باش نلقاو حل مع بعضنا وبعد نتعداو الحاجات اللي من بعدها. باهي الليكتور نورمالمون هذاك اش عندنا في الكولين فما حتى شي اخر. باهي فما حتى شي اخر. نتعداو للكارطون. خذيت ارخص موديل نتاع ليكتور دو كارت ميموار اللي هو صغرون على الاخر ابين اكبر شويه من الكارت اس دي في حد ذاتها. il prend en charge كارت اس دي تي اف هذيا ترانس فلاش يقصدوا بها ميكرو اس دي معناتها يخدم الاس دي ميكرو اس دي. يو اس بي 3 معناتها سي رابيد. شوفوا مغلف بالبليستر. الكرتون نظيف بروبر ديزاين نظيف حتى مشكله في حتى مشكله. به نحاولوا نحلوه ان شاء الله ما نجحش الصبح. prochainement باش ناخو ان كوتو باش نعملو سبيسيالمون بور لي ديبالاج. ديجا مازلت نخمم في الموديل نتاع السكينه اللي باش ناخوها. اذا كان عجبتكم الفكره وعندكم دي بروبوزيسيون بوركوا با اعطيوني ليان نتا نشوفوه. به هذا الباكو حليناه نورمالمون يتحل هكا. ابروبو مازالوا عندي كلكو برودوي اخرين يوغرين جايين في ثنايا حاجات لي برودوي بون عاديين نورمالمون مش طيارات على الاخر اما كي سون تري براتيك. بين نلقاو ستيكرز هذا ثانك يو فور تشوزينج يوغرين يور ويلكم.
خليوها دو كوتي. فيها apparemment l'adresse email تاع service client وفازت لكم الكل. USB 3 card reader. هذا هو lecteur de carte. Très bien. نتعداو للlecteur de carte en lui-même. يجي في un petit sachet كيما هكا. نفس التيب دو ماتير نتاع الساشيات اللي تلقاو فيهم تليفونات ولا او موان تلقى فيهم لي زاكسيسوار نتاع لي سمارت فون. هذا هو لو بتي ليكتور. او ياسر محليه صغرون وسمباتيك وفينو تري مينيون. هوني بور ميكرو اس دي وهوني بور اس دي. انا خلينا نشوف عنديش اون كارت اس دي ا بورتي دو مان. نخلي في البواتيي. نو في البيسي. فوالا. À peine plus large, à peine pratiquement قد الكارت ميموار بالضبط. sympathique. Bon, ما فيش لو سيستيم نتاع الرسور نتاع يعمل تك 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 كيما لاباري فوتو ولا كيما الليكتور اللي عندي في اللابتوب. Mais il y a aucun jeu حتى التكتيك نتاع بلاستيك ما فماش. تحسوا vraiment un produit fiable ou qui respire la confiance. شوفوا le souci de détail عندهم الماركة هذي. حتى البور USB يجي مغطي على الكوروزيون باش ما يصددش بندا durant le transport و plus 1. عجبتني الفازة حلوة على الاخر. انا الفكرة من اني ناخو ليكتور دو كارت ميموار ستيل هذا هو اني باش نلصقو في الاكران. كيفاش منعرفش تعرفوهمش كليباد متاع كيما السكوتش اما تلقاه يلصق مشيرتين. يلصق مشيرتين. دونك par exemple هذا l'écran هكا. انا عندي في l'écran متالي 2 ports USB 3. donc je vais l'accrocher هكا متالي ولا l'écran telle sorte ونبرانشي هكا تك. ولي عندي un lecteur SD à portée de main toujours بحذا l'écran. وما نقعدش نقوم chaque fois نمشي لونيتي سنترال باش نحط كارت ميموار. هذا هو لو بتي lecteur de carte mémoire. كان عجبتكم الفيديو حط لايك وسبسكرايب كانك مازلت ماكش ابوني للشين. مازالوا عندي برشا فيديوهات اخرين وعندي برشا دي سوربريز قاعد نحضر لكم فيهم. فما ميم باش نولي نعمل دي كادو سوربريز للي فانز نتاعي. وكان تحب بارطاجي بيان سور ريقلو امورك. وكان عندكم سؤال تنجموا تحطوه في الكومنتير سيكسيون كومنتير بلوتا نجاوبكم عليهم الكل. وهاني باش نحط لكم اللين تاع البرودوي هذايا في الديسكريبسيون. اللين تاع علي اكسبريس ومتاع امازون اللي يحب يشري من امازون. و pour être honnête avec vous les liens اللي نحطهم كلهم ce sont des liens sponsorisés. اش معناتها سبونسوريزي؟ معناها دي ليان هذا شريته بفلوسي راهو بحر مالي. اما لي ليان ce sont des liens d'affiliation. معناها اذا كان تشري البرودوي à partir du lien اللي انا حاطه في الديسكريبسيون تاع الفيديو ناخذ اون بتيت كوميسيون. انت من الكوتي نتاعك مش باش تبدل حتى شيء. السوم باش يقعد هو بيدو. اما انا تربحني ان بتي كيلكو شوز معاك سكي فا بيرميتر اني نلم شويه فلوس نشري بيهم فازات ديما جدد هكايا ونجربهم لكم ونعمل لكم عليهم دي فيديو. وبيان سور كان انتم عندكم زاده فكره على دي برودوي تحبوني نجربهم ونتستيهم لكم نجموا تحطوا لي زاده اقتراحاتكم في السيكسيون تاع لي كومونتير. اذا كان برودوي نجم في مقدوري اني نجيبو لتونس ونجربو وي بوركوا با. هذا هو. دونك سيتي هارون اللومي شين يوتيوب نتاعي. ا بيانتو. سالو.